زيد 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 في النار، زيد في النار، لازم زيد في النار. الفكرة كيفاش جاتني، أنا كنت حاب نخدم طيارة هي تطفي الحرائق، ولكن الإمكانيات كانت ضعيفة شوي وما كانش دعم. خدمت روبوت إطفاء الحرائق. حاليا هذا الروبوت راه في طور الإنجاز وقابل يتطور بزاف إن شاء الله، منها أنه تزودو ب GPS، تزودو بخريطة باش دير له plan هو يروح يطفي النار وحده. تكون مثلا، هذا مليح الحماية المدنية بزاف، تكون قاعد في بلاصة تبعثوه هو يطفي النار، يروح يطفي النار بالذكاء الاصطناعي وغيرها من الأمور. المشروع تاعنا راه قابل للتجديد والتطبيق في أرض الواقع، مش حاجة غريبة أن نشوفوا روبوت هو اللي طفي في النار، راح يكون سهل وراح يوصل لمناطق بزاف وراح ينقذ حتى.